شيماء، اجي يا بنتي. نوض يا ولدي، نوض. ورك مزيان، ورك عندي امك. السلام عليكم الخوت وتحياتي لكم. كيف الاحوال ديالكم الخوت؟ مزيان. المهم الخوت، غادي نشارك معكم واحد الفيديو وكنتمنى يعجبكم الخوت، وما تنساوش ديروا لنا like الخوت، partage، تعليق، داكشي علاش قديتي. واللي ما دايرش اشتراك للقناة الخوت يشترك معنا باش الفيديو الجاي يوصلو هو الاول. وما نطولش عليكم الخوت، يلا دخلوا نتفرجوا على الفيديو كامل. الامهات كيفاش غيخاطبوا لولادهم في 2027. ايوا فينا هي العروسه؟ بغينا نشوفوها. شيماء، اجي يا بنتي. نوض يا ولدي، نوض. نوض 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 ولد، راه العروسة تصيفطك في شي 10 شهور ديال الحبس. هكا الامهات المرة الجاية فاش غيمشيو يخطبوا الولاد. الناس دكاله حماق ومبقاوش كيمشيو للحمام. حنا الناس دكاله كنموتوا على شي حاجة سميتها الماء بارد وما كنمشيش للحمام. شني كشكشني، شنو هي الصابون؟ دير لي الصابون. البقرات. بيني وبينكم الخوت، هذا كيقلد نزار السبيتي، صراحة صراحة. هما جايين بزباله ديال الفلوس، تما كياكلني داري، دم تما كياكلني يا صاحبي. حق لي طابق طابق خنز. وهذا غير دخل الخوت بقى كيقلد نزار السبيتي، نزار السبيتي هرب، فيما قلبت عليه مبقاش كتلقاه، ما عرف فين مشى. خلينا من الحمام وكسال، عطية 40 درهم. ها هو. شنو يا خويا؟ كنعطيه 200 درهم. وناري عليك الدين، وناري عليك الدين. اكثر من كده. حك لي ورك مزيان، ورك عندي امك. تحك مزيان. ياك شكون الوجهي الوجهي الوجهي. على الحمام كيتهدني. غادي ندوز داك زوين. حنا الناس دكاله معروفين بالعومان بالمبارد. عومو مالكم مصنين، ما كاينش الماء. حكني اح اي. وراه بطبيعة الحال اخويا 200 درهم ما كافياش، تعطي 200 درهم وتقول له ينعل امك. فاش كتكون طماع اكثر من القياس. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا تعاون معايا الله يرحم لك الوالدين، مقطع بيه الحبل اخويا في هذه المدينة، وانا ماشي ولد هذه المدينة. تعاون معايا اخويا باش نشد transport وباش ناكل اخويا، الله يحفظك الله يكبر بيك. لا لا اسمح لي اخويا والله ما خبيتش عليك. ما بغاش يتعامل. ناري على بلان. يا واحد الدرهم هي اللي عندي. الله يحفظك الوالدين، الله يسهل عليك، الله يحفظك. يا صاحبي. الله يحفظك. او شافينا ولد حموده، رجع رجع باش تدي كامل، رجع شدي مع الولد، رجع. او مش غادي نمشي تجربه اجتماعية. تقول عباد هذه هي الطماع، هو هذا الطماع الخوت. وتقولي باش غنقول لك، تقولي باش نكس 200 درهم غير بالفن. الصدمة في الاخر هنايا. شوف راك اخويا الله يخلي لك الميمه، الميمه الله يطول لك في عمرها يا ربي. اللي قلتي لي الميمه الله يعطيك الخير، الله يخليها لك. امين. الله يطول لك في عمرها يا ربي، الله يعطيها شي حجه. امين يا ربي يا مولانا يخليها لك. امين. الله يخلي لك اخويا الحبيب. امين. الله يخلي لك هذاك الوالد حتى هو. راه داك الحبس، راه داك الحبس، راه عجبني وانا باقي صغير. الوالد ديالو معذب. المهم الخوت اللي عنده شي والد ولا شي والده الله يخليهم ليه ويطول الله في عمرهم، واللي مريض الوالد ديالو ولا الوالدة الله يشافيه. وتهلاو في الوالدين الخوت، راه الربح بيهم والخسران بيهم. الوضع ديالنا حاليا في المغرب. غرض ويستلف معاه. ماشي لا ويلي ماشي ماشي. هادشي اللي ولينا كنعيشوه الخوت دابا. فاش كدوز شي دريه قدام الحلاق ضروري يدير شي سبه ويخرج يشوف. اجي اجي شوف انا هو هذا. تا هو صاحبي راه تيجيب على الفوطه. يا سلام. بيني وبينكم حتى داك اللي كيحسن عايقه به خرج بالشليه ديالو. نشوف هاد مول الحانوت شنو غيوقع. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كاين ميركا ديال 30 درهم. كاينه. وداك العصير ديال 40 درهم كاين. كاين. رانا شي ماتين. بحال هاد الناس الخوت والله الا ميكروب بالله، كتلقى بزاف د الناس هكا. دابا الصبر اللي عند مول الحانوت الخوت راه. صوفيا كتصل بالاب ديالها، غنشوفو صوفيا شنو غتقول للاب ديالها. الو. الو. بابا انا راني حيدت البزازل. مالهم نشفوا من الحليب. دير حفلة في الدوار. الاب ناضي عندها. بحالهم حولي. ترى غندبح لك صاروخ ديال الكلاب ماشي حولي. والله ما كذب الخوت، راه خصها شي زرد، شكون زرد هاد الكلاب ولا ما خصها حتى شي حاجة كاع هادي. تحيدهم ولا يبقاو ولا اش نقول لك، نعط الله عليها في الدنيا قبل الاخير. هادشي اللي غنقولها لك. صحاب هاد المواطن مالهم. وانا على اي كثرتو نتوما هنايا ريحه. ويلي لك السراق. لا نصرفق امك يا الحمار هذا. ويلي على موطور يا خويا شحال زوين. اعوذ بالله من الشيطان. اجا خويا دي موطور كاجي، هذا الموطور ماشي غير رجلي. والله ما كذب الخوت. دابا الناس مولفه عندنا حنا بالكازيلا العيب، كتركب على داك الموتور هذاك كتحس براسك شوية بحال محقور اخويا. فاش كتبغي تصرف شي 200 درهم وكينصبوا عليك. وما لقاوش عندك الصرف ديال 200. مرحبا اخويا عمر، عندك الصرف ديال هادي. نتناوض الحرام. ما تخافش اصاحبي راه صورتو دابا نجبدو. دابا غنمشيو نقلبوا عليه. سير ما غيكونش مشى شي بلاصة بعيدة. خويا كتعرف هاد خاينه. غنشوف ماشي هو هذاك واقف لي راه. نتناوض الحرام. اخو حتى التليفون مشى. المرة الجاية ملي تبغي تصرف شي 200 درهم تيعطيك الصرف، عاد عطية ل 200. فاش كيكون شفار احترافي وكيخرج مع خويا على المصنع. السلام عليكم. سير اخويا بخير. انا معاك اخويا الصابونه ديال الكف لحفظك. مرحبا. شحال اخويا داير هادي؟ 6 درهم. الله يعاونك اخويا. ماشي هاكي ما خلصناش في هذا. شحال داير اخويا الكارطونات؟ 48 درهم. بغا يشفر مشات 70 درهم. خليها عندك الصرف. زيد الصح. النهار خرجها من خوه والله العظيم الا صراحة دا يشهد معاه صدق شهد فيه. المهم الخوت هنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى الخوت يعجبكم الفيديو، واللي عنده شي والده شي والد اللي باغي يوصل لشي حاجة، المهم الله يسهل عليكم داكشي اللي عندكم في قلبكم، وما تنساوش الخوت شي like partage لداكشي اللي قديتي عليه، وتحياتي ليكم والله يخلي لكم والديكم الخوت.